السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هيدي السيارة عم بتجن مثل ما ملاحظين. فيارتينا للسيارة هن جايبين لي هيك مغيرين هذا وما مشي الحال. فيارتين هوني. السيارة شكلها كانت واقفة صار لها زمان. هذه علامة البوليس، بعتقد انه ما تحركت السيارة صار لها فترة. الهواء بيشتغل وبيطفي لوحده. نشوف شو قصتها. حاولت اعمل لها سكانر ما فاتت على السيارة نهائيا. يعني بتيجي الكهرباء وبتفصل هيك عطل. مبين معي انا يعني حسب الخبرة والله اعلم في مي بشي كمبيوتر او شي ECU، يعني عملية كامبوس. خير ان شاء الله. الدوران ما في شيء. خير ان شاء الله. صرت ربع ساعة وعم شوف هون الكامبوس ما عم تنام، بعدها فايقة الكامبوس. في شي غلط بالكامبوس. مثل ما حكينا هلا السيارة ما عم تنام، وعطول عطيتني انه في كونتاكت مثل كورشلوس. يعني هو هلا اقل من ال 30 اوم، يعني كأنهم مدقين ببعض. في شي ضايق بالكامبوس سيستم. خير انا حشوف الخريطة وان شاء الله بنشوف شو بنعمل. جبت الخريطة تبعت السيارة هيدي، واللي هي بتبلش من 2003 لل 2008 ديزل. العملية هون انه انا وقت اللي عم بعمل سكانر ما عم بقدر فوت على السيارة نهائيا، والسيارة ما عم بتدور. بلاحظ انه الكامبوس اللي هو هذا هو رقم 6 و14. 6 و14 اذا بلحقهم بيروحوا لهون. وهيدي القطعة مكتوب كامبوس كومفورت. انا شفت شو هي الكامبوس كومفورت. هو السنترال جيتوي اسمه. يعني اذا هلا بفوت على الخرايط بقول له اعطيني كامبوس، بدي انتريب. بتكون هيدي المجموعة كلها موصولين هون بالالماني اسمها شتيكا. هيك قطعة بتوصل كل الكامبوس مع بعضهم. انا بيهمني من الموضوع كله انه هيدي ال6 وال14. اذا بقرب الصورة تبعين اللي حكينا عنهم اللي هي الOBD رايحين لهون على هالقطعة. اصبح انا عندي مشكلة هون. المشكلة هيدي اسمه هذا سنترال جيتوي شتويجريت ECU. هذا بيجي هيك صغير. هو بوزع، هذا الموزع الرئيسي. وانا هلا شاكك هون بالموضوع، لانه مثل ما حكينا انا ما عم بقدر فوت على هذا يعمل سكانر عليهم كلهم، لانه هو هذا بده يعطي لهون المعلومات كلها، ياخد ويعطي منهم واحد ورا واحد. يعني كلهم موصولين بهيدي جايين لهون. طيب انا ما عم بقدر فوت لا هذا ولا هذا ولا هذا ولا الى اخره. اصبح انا عندي مشكلة بالوصل بالكمبيوتر هذا الصغير. حافتحها وشوف شو صاير معنا. اذا بينسمع الصوت يعني الكومفورت، يعني السيارة ما عم بتنام وتضلها شغال الكامبوس فيها. تمام. انا فكيت هلا هوني
نجيب ضوء. جبنا لمبة. هلا بدي ارجع افتح كونتاك. نفس العملية، بلش هذا يجن، تضوي وبتطفي تضوي وبتطفي. فكيت انا هذا هون هلا، هذا هو اللي قلنا عنه السنترال جيت واي. الفيش هذا اذا بنشوفه بنلاقيه جاي على الاو بي دي ديركت لهون. هذا هو، اذا بتشدوا هيك اذا مبين علينا هذا هو. اوكي، ما في غيره. هشيل الفيش هذا نشوف شو حيصير. شلت الفيشة هلا. اشتغلت المروحة عادي نظامي، وقفت المشاكل، 4 اشارات اشتغلوا تمام. هون العطل ضيق يمكن مبين معنا شوية مي. هذا حفكه انا. اطفي مثل ما توقعنا. هيدا مي كله هون. مضروب هذا، لذلك عامل شورت. بس كنت حابب شوف هلا اذا بطفي الكونتاك تمام. بده بيعطيني هون ريزيستانس. كان عامل شورت هذيك الساعات على مدري كم زي جرين. والله ما في شيء. اي والله. هذا محروق. نشوف نجيب واحد ننسخ المعلومات. بس تشوف بتغير شي هون. ما مستحكم بيد وحدة. اجا العطل مثل ما ملاحظين. رجعت تجن تمام. شيل الفيش هلا. رجع اشتغل كله طبيعي. خير، يا بكفي الفيديو معكم ان شاء الله. في هون 4 نقط لازم نلحمهم ونسحب المعلومات منه لهذا ونجيب واحد غيره وننسخه يعني. هلا انا فيني ركب واحد غيره وبرمجه على الستارز دياجنوزي، بس هيك انا اسرع لي بكتير مشان الفين نمبر يكون مزبوط. هذا هو العطل يا معلم. خير ان شاء الله. في هذا عنا تنر، عم حاول نظفه انا بالتنر هلا شوي، واذا بطلعه لبرا يمكن انقذ الوضع ان شاء الله. خير. مشان تفكن لهدول البنز، هدول بدك شوي وشوي تضيقها، يعني ما تقصوا، تضيقهم وبعدين بالمفك يطلع معك. هلا هون طلعت معي. نشوف اذا الصورة واضحة. هون الجرين شكله بيتظبط. هشوف مثل
مثل ما شايفين انا هلا نظفت قد ما فيني. نظفنا من هون ومن هون، هذا اوكي. واكيد بالمكبر صرت شوف اذا في شي ولا لا. ان شاء الله خير. هاي الاجر هوني في اجر كانت مقصوصة بالنص ليك تالتة بالنص هوني. اي والله شوف كيف بدنا نعمل، نلحمهم بالقصدير. لسه في وسخ هون شوي، هلا بنضفه. بعد ما نضفته مزبوط هلا لحمتهن، صار يعني تقريبا مقبول كتير. ركب وان شاء الله بيمشي الحال. اذا ما هيك بدنا نشتري واحد غيره. يا جماعة الخير انا نظفت كمان الفيشة ورجعت عاشت السيارة تمام، كله تمام الحمد لله رب العالمين. هلا بشوف اذا فيني فوت على السيارة بيكون تمام، بس شكله اوكي مشي الحال، مشكلتنا انحلت. نشوف بس ورا اذا بعده. الضوء الصغير هون اما هو لعبانين فيها للسيارة كمان. هلا بدنا نرجع شو هن عاملين. في شغله انتبهت لها انا عم رجع هذا الاورجينال، لقيت هذا الكابل كله محمص وجوا بقلبه كمان، ما حيبين عليكم. اول واحد على اليمين هون بدي نظفه كمان وشوف شو بعمل ان شاء الله خير. هيدي الفيشة تبعيته محروقة عادة بيجي هون. السيارة فارطة شكلها على الأخير، ما مخليين شي. يلا خير الحمد لله مشي الحال، اشتغلت السيارة مثل ما حكينا. أنا هلا هيدي وصلته هيك بده غيار هذا الكابل. هلا بعد شوي أنا بركب شوف له وحدة جديدة. هذا مركبينه غير موديل يعني احسن من لا شيء الحمد لله. بيرفكت، 4 اشارات شغالين، هوا شغال، كله تمام. اذا بفتح كونتاك هذا اشتغل والهوا اشتغل بيرفكت الحمد لله. مشي الحال ودورة السيارة كله نظامي، كلها اشتغلت. وسكانر صار فينا نفوت عليها مثل ما حكينا هون. مديت كابل انا جديد اذا مبين، هذا الازرق. هلا بلحمه هون بالقصدير وبلفه. هذا هو كله تمام ان شاء الله. ارجو ان ينال الاعجاب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.